Très bien. Donc, on passe à une autre question, Mziane. Si vous m'entendez bien, tapez 5 s'il vous plaît. Donc, هذا الجزء الأخير من هذه الحصة هذه باش ما نكثرش عليكم بزاف. Donc, après l'absence, c'est bon, très bien. مزيان. Donc, الله يرضي عليكم هاد les résultats راه في الآخر غادي نجمعهم. Maintenant, هذا السؤال. Donc, ils ont demandé مزيان هذا السؤال مهم بزاف. قال لك les points d'intersection, les points de l'intersection de CF مع l'axe OX مع l'axe des abscisses et l'axe des ordonnées. D'accord. مزيان هاد les points d'intersection باش نعرف هذيك la courbe منين غادي تقطع l'axe des abscisses et l'axe des ordonnées. Alors, qui a une idée كيفاش غادي نديرو بالنسبة les points d'intersection مع l'axe OX? Oui, oui, d'accord, très bien, bravo. مزيان باقيين شادين الحمد لله بعدا au moins. Oui طارق، oui شنو غنديرو؟ سد في الانترسيكسيون مع او اكس غتكون اكس هي زيرو لا ماشي ايكغيك هي زيرو. هاكاك ماشي اكس. دونك مع او اكس كناخذوا ايكغيك هي زيرو، يعني تناخذوا حنايا دونك اف دو اكس هي زيرو ياك. دونك غادي نحلوا هذيك المعادله اللي هي موان دو اكس كاري زائد لا موان اكس كاري باردون ماشي موان دو اكس كاري، موان اكس كاري بلس 2 اكس بلس 1 على اكس بلس 1 est égal à 0. يلا équivalent à quoi هاد l'équation à ton avis؟ كمل لي هاد l'équation. وي طارق tu m'entends؟ ولا مشيتي؟ وي دعاء كوثر Oui, monsieur. بلاتي Dire moins oui كوثر parle. équivalente à dire moins x au carré plus 2x plus 1 égale à 0. Très bien, bravo, مزيان. Attention, دوك شدوا لي هذيك A sur B égale à 0 تقول لي هي A égale à 0 ou B égale à 0. لا Non. هادشي ماشي هو هذاك صافي. attention. Oui. Très bien. Donc الكسر كيساوي صفر. ici seulement si البسط هو اللي كيساوي صفر. هو اللي كيساوي صفر. Très bien. A égale à 0 tout simplement. يلا إذا غادي نديرو دلتا. غادي نديرو دلتا. Très bien. نلقاو Donc الحل. 4 plus combien? Plus 4 fois 4 plus 16. Plus 4, exactement. Plus 4. Il y a 8. Il y a 8. 4 plus 4. نشوف quelqu'un دعاء oui دعاء حمامي. ما تخوش ماشي هذه هي اللي نفسها اللي حسبنا اي راه شفت نشك انا لان بان لي دلتا هو لو ميم بلاتي نرجع داك هذيك في اف بريم. وي كنا حسبناها. اف بريم نشوفوا وي اكزاكتومون تري بيان سي لا ميم. هي موان 1 موان راسين دو 2 لا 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 ماشي لا وموان 1 ميم. بلس. لا ماشي لا ميم. هذاك لو بي لو بي في موان موان 2 اكس والاخرى فيها بلس 2 اكس فيها بلس. دونك هي تتشبه لها ماشي بحال دونك راه هي دلتا بيكون لو ميم ولكن لي سوليسيون ما غيكونوش. وزالي فوار ما غيكونش لو ميم. بيكون moins 2 racine de 2 sur moins 2. Il y a 1 plus racine de 2. لاحظوا معايا شتي ماشي لو ميم لان الاخرى لقينا هنايا بلاصه لقينا موان 1 في الحلول. لقينا موان 1 بلس راسين دو 2. Exactement. Donc voilà. Il y a 1 moins racine de 2. Voilà. Donc les solutions اللي عندنا هنايا. اذا صافي اذا لي بوين اللي عندنا دانترسيكسيون غيكونوا مع A 1 plus 1 moins racine de 2 0 ou B 1 plus racine de 2 0. 0. Voilà, هادوما les intersections. بالنسبه لاكس دو او اكس دابا avec l'axe des ordonnées ماشي لي بوين كاين ان سول بوين اللي غيكون. وي غيكون دائما لاكس دي زوردوني ديما الا كان تيكون هي نقطه واحده لان ما يمكنش يرجع باش يتقاطع معاه من جديد لان الا رجع ما غاديش تولي هذه سني بلو اون فونكسيون. علاش سي با اون فونكسيون باسكو اكس غيولي عنده اكثر من اون ايماج دونك هذه ماشي فونكسيون. غيولي عندها دو ايماج ما يمكنش. دونك غنقولوا لو بوين d'intersection
avec de CF, donc Avec OX. OY. إذا كان ناخذ X égale à 0, donc on va calculer F de 0. Alors, il a عوضنا ب 0, بيبقى لي الفوق 1 sur 1 اللي هي 1. Donc, كاين le point C غيكون 0 1. Voilà, donc احنا لقينا هاد لي زانفورماسيون. Oui. واخر سؤال. شكرا كوثر، شكرا كوثر. هي لا كورب. قبل عطاوني واحد لا كيستيون طلبوها لي انا، قال لك اسيدي دوني l'équation de la tangente. احنا وصلنا للطونجونت اليسرى. Ah oui, la tangente. Oui, à la courbe au point d'abscisse 0. La courbe CF, donc au point d'abscisse 0. يلا نشوفوا شي واحد اخر يجاوبنا على هذا السؤال. شكرا كوثر، ميرسي بوكو. D'accord. Tu as des participé. يلا شكون اللي جاوبنا على هذا السؤال؟ هذا شوف بيتطرح بهذه الكيفيه هذه. دوني ليكواسيون دو لا طونجونت. وي دعاء، بلاتي غادي نعطيك لا بارول. وي دعاء. وي دعاء. مثلا اف y تساوي اف دو 0 نعم. x moins 0 plus f de 0. Très bien. Donc غنقولوا on a donc سما هما تي. تي غالبا كيسميو لا طونجونت تي جايه من طونجونت صافي. طونجونت قلتي لي هي y ايكال f prime de 0 facteur de x moins 0 plus f de 0 صافي. عقلوا على هاد ليكواسيون هادي. دونك دابا غادي f prime de 0. هنا لاحظوا معايا واحد القضيه. قال لك دوني يعني عطينا نيشان ليكواسيون. دونك هنا با لا بين باش نيتودي لا ديريفابيليتي. دونك لا فونكسيون راه درنا اف بريم، اون ديجا كالكولي اف بريم. دونك راه لي ديريفابل سور لو دومين ديالها. دونك نرجعوا حنايا لا فورمول اللي لقينا في اف بريم دو ونعوضوا زيرو. داكور. دونك شحال لقينا في اف بريم؟ غادي نرجع قبيله. ها هي. دونك الا عوضنا الفوق شحال بينا نلقاو؟ بينا نلقاو 1 sur 1. ها هي في لو طابلو. دونك اف بريم الا عوضنا بزيرو بينا نلقاو 1 sur 1. Oui, monsieur, envoyez-moi l'enregistrement du cours privé dans le WhatsApp car j'ai pas pu suivre le cours complet. D'accord, انا غادي نحطو كاع في اليوتيوب في الاخر. جونغوجيستر. قول لي دعاء بنسولك واحد لو كور كنت درت معكم واحد الريزومي زوين على في الاول الا عقلتو فاش درت لي ليميت وفصلت في دوك لي برونش انفيني فاش قلت كل ليميت اش كتعطينا. واش ما سجلش هذاك الفيديو واقيلا ياك؟ ما سجلناش واقيلا باسكو جي شيرشي لا ما قلبت عليه حتى عرفتي شحال رجعت لهذاك لوجيسيال القديم اللي كنا خدمنا به في الاول ساعه ما لقيتوش واقيلا ما سجلناش ياك. ايوا خصني ندير. نعم بنتي ما كناش خدامين بزوم ديك الساعه. ايوا هادشي شي لا كنا خدامين ضروري. خصنا ندير لكم شي ريزومي في الفيديو على شكل فيديو. نعاودوا نديروا لكم فيديو شي ريزومي على ميم كاع نقولوا 10 مينوت با بلوس يكون فيه شي 10 دقائق هكاك داك لو شيما اللي كنا صافي. داكوغ يلا دونك نرجعوا لهذاك اف بريم وقلنا دونك اف بريم هي 1 دونك غادي تعطينا y هي 1 فوا x لان x moins 0 هي plus 1. Donc l'équation de la tangente il y a x plus 1. f de 1 f de 0 il y a 1. Donc l'équation de la tangente bien sûr la droite la tangente c'est une droite donc l'équation d'IALA c'est une équation affine d'une droite affine. Voilà. واخيرا وصلنا دابا لا كونستركسيون. قال لك اسيدي كونستروير هاد لا طونجونت اي سي اف. يلا نخلي لكم فرصه بلاتي، غنخلي لكم فرصه. انا غادي نجمع لكم بلاتي ندير واحد القضيه غادي نوريكم الطريقه نجمع لكم لي دوني كاملين ونخلي لكم نتوما الفرصه انكم تري بيان ميرسي شكرا جزيلا. ومن بعد في الكاميرا غادي ناكتيفيو اللي عنده شي الكاميرا مثلا يورينا مثلا التصويره ديال
التصويره ديال لا فيغور اللي دار صافي يلا دونك لي ريزولتا بلاتي انا غادي نعطيكم ان ريزومي ديال الريزولتا شكرا دعاء بنتي ميرسي بوكو يلا دونك لي ريزولتا اول ريزولتا شفناه دونك كاين عندنا اسامبتوت فيرتيكال دونك كاين اسامبتوت فيرتيكال اللي هو تنقولوا une asymptote donc verticale avec E x égale à moins 1 bien sûr à droite et à gauche كاين عندنا asymptote oblique في moins l'infini et plus l'infini اللي هو l'équation ديالته y égale à moins x plus 3 هذا voisinage de plus ou moins l'infini d'accord هذا voisinage de moins 1 à droite et à gauche quoi encore les variations ah d'accord les variations هذا الطابلو هذا خصنا ننقلوه دونك اللي كيهمني انا فقط هي هاد لا لين هادي وهاد لا لين داكوغ دونك نقلوها عفاكم سي فو بلي il suffit de copier هاد لا لين لا هاد لي 3 لان حتى هاد البلايص اللي فيهم زيرو هنا مهمين داكوغ الوغ نحاول ندير ليه كوبي واخا انا ما عمرني جربت هاد ديكوباج ماشي pardon فوالا سي بون دابا انا جبتو لعندي كاع انا هنايا داكوغ في نوفيل باج جبتو لعندي دونك كاين لي اسامبتوت ما نساوهمش دونك اسامبتوت فيرتيكال x égale moins 1 كاين اسامبتوت اوبليك d'équation y égale moins x plus 3 voilà le tableau de variation هو عندي quoi encore le عندي centre de symétrie اللي هو moins 1 4 centre de symétrie صافي les points d'intersection ها هما لقيتهم قبيله donc les points d'intersection voilà وكاين عندنا l'équation de la tangente اللي يلاه لقيناها donc l'équation de la tangente اللي هي y égale x plus a يلا نشوفوا كيلكان نشوف شكون حاولوا ترسموا هاد لا كورب ونشوف ديروا ان بتيت اسي ونشوف افيك الكاميرا دونك الكاميرا ديروها نتوما على الكتاب غير نشوفوا حنا نشوف انايا لو طرافاي ديالكم صافي يلا اللي كان واجد وبغى يورينا لو طرافاي ديالو وسيله وي وسيله مسيو عافاك غير بغيت نسولك واش غتخلينا الطابلو ياك هاد الطابلو دو فارياسيون وي طابلو لا نخلي هذا كما كاين عندكم دابا غادي نخليه بغيت نوريه صافي بغيت نشوف غير لو طرافاي ديالكم مثلا شوفي الرسم اللي غادي ديروه شوفوا ما تنساوش بان هاد لا كورب هادي سيميتريك بارابور ا موان 1 يعني يقدروا ترسموا النص اليمين وتستنتجوا النص اللي على اليسار غير بسيميتري سونترال موان 1 بارابور ا موان 1 بارابور هاد لو بوين موان 1 4 داكور صافي يلا ميرسي يلا شكون اللي كمل نشوفوا شنو درتو كوثر مجوجة وي مسيو صافي نوريك اييه بيان سور وي بلاتي انا صيفط لك واحد لا دوموند اكسبتيها وصلتك واحد لا دوموند دو ديماري لا كاميرا يلا نشوفوا شوف لو طرافاي ديالك بلاتي واش كيبان لكم الصوره ديال كوثر لي زوتر بلاتي
كيبان بلاتي اسمحوا لي شوف لا كونفرساسيون نو وي وي نو داكوغ بلاتي ودابا درتها جو بونس راه غادي تكون تبان لكم دابا في دوا جديد دابا وي وسيله وي كتبان لكم في الطابلو الشاشه كبيره تري بيان فوالا تري بيان مسيو صحيحة. بلاتي نشوف بلاتي راه قلب جو بونس راه بحال قلبه هذيك نو اييه تري بيان بلاتي لا كورب دابا عرفتي شنو ملي صورتيها كتبان مقلوبه في الشاشه واش فهمتي بحال لا وي ريفليكسيون في شي ميغوار دابا دابا لا كورب مقلوبه عندي انا كتبان حتى عند لي زوتر جو بونس وي بلاتي انا غادي نحاول نشوف بلاتي هنايا غادي تكون اسامبتوت لا لا مسيو حتى لا طونجونت ما درتهاش صغيرة مدتها بحال اسامبتوت. مم. بلاتي هنايا في اوفوازيناج غادي تكون اسامبتوتيك بطلة اسامبتوتيك لا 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 ماشي هي هذيك جو بونس المهم انا غادي نخدم معكم صافي شكرا كوثر ميرسي بوكو ميرسي بنتي يلا دابا الله يرضي عليكم واش كتبان لكم الشاشه ديال البيسي ديال السبوره اللي خدام عليها واش كتبان الا كانت كتبان طابيو 5 سي فو بلي تتبان لكم مزيان لان راه حيدت الكاميرا صافي سي بون تري بيان يلا نخدم معكم اونصومبل دونك انا راه خليت لكم لو طون نتوما غادي تقارنوا لو ترافاي اللي درتو وبيان سور غتكتشفوا دونك الا كان شي ايرور ولا جيسبر با دونك اذا هنا غادي نافاسي هذه هنا فين غادي نرسم لا كورب تري بيان ميرسي alors اول حاجه بعدا لو دومين دو ديفينيسيون كنحطو لو دومين كنحط لو روبير بارابور لو دومين دونك لو دومين هو ار بريفي دو موان 1 داكور دونك لا دونك غادي ندير ولكن لا كورب سيميتريك بارابور ا موان 1 اذا نحاول انني نكحز شي شويه هاد فوالا لو روبير هنايا غادي نحاول انني نكحز لو روبير باش تجي موان 1 تجي في الوسط ديال لاباج باش يكون عندي قد داكشي اللي كاين هنايا قد داكشي اللي كاين لتحت دونك فوالا غادي نحط هنا لو روبير ديالي هذا باسكو ماشي اوبليغاتوار انني نحط لو روبير ديما الوسط il faut être intelligent d'accord دونك غادي ندير هنا موان 1 حيت هو لو البروبليم اللي غادي يوقع ليا دونك في موان 1 مزيان دونك هنا 0 نحط هنا 1 وغادي نحط هنا 1 اتونسيون ما نخدموش عفاكم اربيتريرمون نحاولوا دائما المسطره ونخدموا بالسنتيمتر ما تخدموش بهذوك لي كارو الكبار داكور اول حاجه خصني ننشا لي زاسامبتوت الا كاينين ضروري هما الاولين دونك اكس ايكال موان 1 هذه لاسامبتوت الاولى دونك اكس موان 1 دونك دايز من موان 1 وعمودي هذا و لوتر اللي هو لوتر باردون l'autre هو y égale moins x plus 3 moins x plus 3 donc غادي خصني ليه deux images y égale moins x plus 3 خصني ليه deux images مثلا الا عطينا ليماج x égale 0 غادي نلقى y هي 3 ولا عطينا x هي 3 غنلقى y هي 0 دونك غيدوز من 0 3 دونك غيدوز من هنا اييه وغيدوز من 3 0 3 0 دونك غيدوز من هنا فوالا دونك غادي نرسم هاد لا دغوات هادي باردون فوالا وهاد لو بوين غيكون هو لو بوين دانترسيكسيون هو داك اي هو داك اي هو داك لو بوين اللي هو لو سونتر دو سيميتري غادي يكون هنا لو سونتر اللي هو اي فوالا يكون اكزاكتومون في 4 موان 4 مزيان كوا انكور لي طونجونت قال لك هو طلبوا لي هاد لا طونجونت شكون غادي خصني هاد لي بوين هادو هاد لي بوين مهمين دونك هاد لي بوين
وهاد les solutions ديالتهم. Donc je rappelle que racine de 2 هي تقريبا 1,4. D'accord. Donc هذه بتكون تقريبا هي à peu près moins 5 لا moins 2,4. هذه moins 2,4. alors ولا حيدنا هنا وهذه بتكون تقريبا هي 0,4. دونك ليماج ديال 2.4 هي 6.83. moins 2.4 دونك هي moins 2 moins 3 moins 2.4 بتكون هنا تقريبا moins 2.4 ليماج ديالها هي 6.83. اه لا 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 بتكون الفوق. فوالا اذا غادي نحاول انني نهبط شويه هاد لو غوبير هذا نهبط. فوالا مثلا نجيبو هنايا دونك بتكون تقريبا 6.83. فوالا سي بون. دونك 4 نكمل 5 6 7 دونك à peu près 7. دونك هنا غنديرو 6 فيرغول دونك بتكون ليماج ديالها. دونك هو هذاك لو بوين الاولاني هاد لو بوين هذا اللي دونك 6,80 83 je pense oui 83 و 0,4 1,17 0,4 1,17 دونك هو هاد لو بوين هذا الثاني هذا 0,4 1,17. هاد لي بوين هادو اللي رسمت انا دابا هاد الجوج هادو اش غيكون فيهم؟ غيكون فيهم دونك اف بريم كتساوي زيرو فيهم، يعني غيكون فيهم دي طونجونت اوريزونتال. دونك اون طونجونت اوريزونتال هنا et une tangente horizontale هنا، لان اف بريم كتنعدم فيهم. باردون ما رسمتهاش مزيان، خاصها تكون اوريزونتال. ما قنعتنيش هاد الطونجونت، غادي نعاود نقادها مزيان. فوالا تري تري بيان مزيان. Ensuite, là je vais terminer, je vais يعني prolonger les deux droites هكا باش يكون داكشي مضبوط اكثر. سي بون مي باش نمدد باش يكون الشكل يجي مزيان. Et en fin de compte, شنو بقى لي؟ دوك لي بوين d'intersection نسيتهم، j'ai failli oublier دوك لي بوين d'intersection. لي بوين d'intersection ديال A و B ها هما لي بوين d'intersection هما هادو. دونك 1 moins racine de 2 اذا غيتقاطع مع لاكس دي زابسيس. فين غيتقاطع مع لاكس دي زابسيس؟ غيتقاطع معاهم في moins 0,4 وفي 2,4 moins 0,4 وفي 2,4 moins 0,4 دونك غيتقاطع معاهم هنا تقريبا هادي moins 0,4 et 2,4 دونك 2, هاد 2,4 هنا. اذا هاد لي بوين d'intersection فوالا عقلوا عليهم مزيان. انا دونك واحد لاستيوس هو ان الا كان عندنا بوين كينتمي لو غراف كنديرو كروا، ولا كان شي بوين مثلا غير باش نرسم هذا دونك ندير واحد لو تيغي ولا واحد لو تري بحال هكا. داكور باش نميز دوك لي بوين ديال لا كورب. مثلا دابا لي بوين ديال لا كورب كاينين هاد الجوج هادو وكاينين هاد الجوج اللي فيهم لي اسامبتوت لي طونجونت صافي. فوالا اش اخر اش باقي اخر؟ Alors, est-ce qu'on a oublié quelque chose؟ واش نسينا شي حاجه؟ نسينا لا طونجونت ياك، لا طونجونت اللي دايزه دونك من زيرو. دونك لا طونجونت اللي دايزه من زيرو دونك بلاتي ليماج دو زيرو بعدا هي 1. بلاتي نرجعو ها هي. دونك لو بوين 0 1 هاد لو بوين 0 1 هذا غيكون فيه واحد لا طونجونت حنا باش غنرسموها تو سامبلومون عندنا اف بريم دو زيرو هي شحال؟ اف بريم دو زيرو حتى هي 1. دونك يعني غادي on va se déplacer هنايا بأون unité، ولكن باش غادي نديبلاسيو فيرتيكالمون باف بريم. دونك غادي نطلعوا الفوق، دونك غادي نديبلاسيو هنايا بأون اوتر unité. فوالا باردون. دونك لا طونجونت اللي دايزه من هاد لو بوين 0 1 ça va être comme ça. هاد لا طونجونت ها هي تكون دايره بحال هكا.
Voilà. Et je vais effacer هذا le point لأن هذا le point فقط هي باش نرسم ديك la tangente. Voilà. Et وصافي سي بون. دابا بقى لي فقط أننا نديرو لو ce qu'on a donc le graphe. Le graphe. Donc d'abord شي واحد بلاتي خذوا عفاكم هاد لي فارياسيون خليهم عندكم. داكوغ. دونك هنا غادي ندير موان 2.4 وهنا غادي يكون ليماج ديال 0.4 وشي واحد يقول لي دابا كيفاش غادي نرسم هاد لاكورب دابا بالاعتماد على لو طابلو دو فارياسيون. يلا ان اسي حنا بغينا غير ان اسي. الوغ ها انتم في موال انفيني غيتم جاي من الفوق من بلوس لانفيني ولكن كيفاش غيتم جاي؟ يلا شكون شي واحد محاوله خصنا نحاولوا نغلطوا ماشي بالعكس بغينا نغلطوا حنا بغينا نغلطوا باش داك الغلط اللهم دابا ولا من بعد. يلا وي كوثر كومون لا كورب va venir من جهه موال انفيني كيفاش تتم جايه دابا سيغ يجي بحال متوازي معاه ماشي متوازي بحال اسيمبتوتيك قريب ليه قريب ليه وي حسن بيكون ولكن بيكون الفوق ولا لتحت الفوق بلاتي هنا فين فين كاين لا طونجونت هنا فين غينفعني ديك عقلتوا على ديك لا بوزيسيون ريلاتيف اللي درنا قبيله ها فين وي غتنفعني ها هي لا بوزيسيون لقينا السي اف او دوسو الفوق وجهة الاخر او دوسو حسن جدا بيولي دونك بيكون فوق منه وبعد شويه بيولي لتحت اذا وي بيتم جاي لا كورب بتكون باردون بتكون هنايا اسامبتوتيك ولكن ما حدك انت كتبعد من موال انفيني ولا كورب كتهرب على اذا فين غنمشي دابا في اتونافي فين غادي نمشي؟ غنمشيو لجهة لا طونجونت غدير في لا طونجونت وطلع تري بيان ومني غادي تطلع فين غادي تولي؟ بلاتي رجع غتولي اسامبتوت تري بيان بطلع بلوس لانفيني بتولي اسامبتوت لهاد لا دغوات. وي الاكس ايغال موان زان. تري بيان برافو تري بيان فوالا هاك لا المهم سي بون غادي تكون غاديه بحال صافي دونك هادي بارتي دابا انا في لوتر بارابور هاد اي عندي جوج الاختيارات سوا ندير هاد لو سيميتريك ديال هاد لا كور بارابور هاد لو اي ولا نرسم بلا ميم شوز دونك يلا بور لوتر شنو غادي يكون؟ نعم شوفوا لو طابلو من التحت من موال انفيني غتكون جايه من تحت اسامبتوت وغدير في لا طونجونت وتهبط. تري بيان ومني غادي تتم جايه ملي غادي تتم جايه خصني نعرف منين غندوزها اذا غادي تدوز من هاد لو بوين دانترسيكسيون اللي درت قبيله شتي وي 0.4 موان 0.4 تري بيان دونك غادي تتم بلاتي اسمحوا لي باش يكون داكشي مضبوط ها انتم غتكون هنا اسامبتوت وغادي دوز ولكن اون باسون باغ 0.4 راه كاين عندنا جوج لي طونجونت عرفتي بحالاش بحال نقول لك بحالاش بحال دابا درت واحد لاباغ ودرت واحد لاباغ ورميت واحد الكره رميت واحد لو بالون داكوغ غيتضرب مع هاد الاولى وتعاود تضرب في الثانيه اي بحال ضربات شي اون بال داكوغ تري بيان دونك لا طونجونت هذا هو غضرب في الضرب في 1 وغادي تضرب في الثانيه هي وي وغتهبط حتى ل 2.4 تري بيان هكا هي وفاش غادي دوز من 2.4 كي غادي تكون تمشي اسامبتوت الاي ايغال ا موان اكس بلس 3 تري بيان المهم بحال هكا تقريبا فوالا دونك ماشي هكا طلعت لي حتى انا ياك صافي لا حيت قبيله كنتي قالبه لا كورب راه قلت لك قالبها تري بيان يلا شكون في الكونفرساسيون شكون شوف بلا كذوب بلا والو شكون اللي لقى لا ميم كورب يلا لا كونفرساسيون شكرا كوثر تبارك الله عليك واش لقيتو لا ميم كورب جاوبوني في لا كونفرساسيون مي نو علاش وسيله شنو المشكل لا نعطيك لا بارول شكرا كوثر شوفوا وسيله نشاركوها معنا في وسيله يا وسيله ها هي وسيله لقيتها وي وسيله شنو المشكل اللي كان عندك مسيو غير دوك لي زانفورماسيون ما تنعرفش نسمعهم واش شي دابا راه بعض اش نقول لك
كاين بعض الاساتذه وغادي سي اون بون ايدي انا اللي كنشوفها. هي النهار الوطني كيقول للتلامذ خذ انت ورقه الوساخ وحده، ما تقيسهاش، خصصها فقط، جمع فيها هي هاد لي دوني ديال هذا التمرين كامل. يعني اي سؤال جاوبتي عليه حط النتيجه ديالته. واش فهمتي؟ باش في الاخر ما تكونيش مضطره انك ترجعي، ولا انني كل كيستيون جاوبت عليها في لافوي دوز فوق هذاك فلوريسون. باش نعقل عليها. باش تعقلي لانه شوف كاع لي دوني اللي عطاوني كلهم استثمرتهم دابا كلهم. ما كاينش شي دوني في هذا التمرين ما كاينش شي سؤال كان يزيد. صافي صافي شكرا. تري بيان وسيله. المهم شوف المحاوله راه سي بون، راه ما عندناش مشكل. وين فهمت مزيان ياك الحمد لله سي بون. يلا بلاتي رجعوا اسمحي لي غادي نرجعوا دونك هاد لو غراف اللي حيدتو قبيله. دونك طابلور كالكول فورميل غرافيك. الغراف شتيه هو ولا ماشي هو؟ واش شتي لو غراف. دونك غادي نرسمو باش يبان لكم مزيان. لي اسامبتوت لقينا موان اكس بلس 3. هو الاسامبتوت الاول. الاسامبتوت الثاني هو اكس ايكال موان 1. هو ولا ماشي هو وسيله؟ هو واش بان لكم في جوجيبرا دابا ياك؟ شوف مزيان مني خدمنا في جوجيبرا. ها انتم غنوريكم واحد لاستيوس زوين الا بغيتو ترسموا مثلا شي بارابول ولا شي غراف ابارتيغ دي بوين انطلاقا من النقاط. يعني كناخذوا داك بعض النقاط وكنبغيو مثلا نصيلوهم باش نلقاو ديك لو غراف. ها انتم نعطيكم ان اكزومبل. شكرا وسيله ميرسي. المهم هذا للاستفاده وصافي للافاده. وي اوبو شكون مول هذا اوبو؟ غيكون بازيم غالبا. لا ماشي بازيم. وي انا خوله. خوله حتى ذاك النهار عقلت قلتي لي راه انا استاذ. تنقول شكون هذا مول اوبو؟ غادي نخرج هذا مول اوبو شكون هو؟ غادي نجريه. وي خوله مش شنو؟ عارفه كندير بيان سور وي. بالنسبه لا سانكيام كيستيون اللي كنا درنا فاش ديالاش درنا لي سيكسيون ديال او بي ديال زعما سي اف مع او اكس. لي بوين دانترسيكسيون ديال السي اف مع لاكس دي زابسيس. اييه اييه بس فاش درنا y كتساوي 0 اذا اف دو اكس غتساوي اف دو اكس غتساوي 0 فاش حليناها. علاش ما درناش داك المقام؟ المقام. داكوغ مزيان هذا السؤال. ها انت تابعي معايا بنتي. شوفي ا سور بي ايكال 0 تيبان لك ليكرون دابا كان كتبت تيبان لك كيبان لي مزيان. مزيان. شوفي الا شدينا هاد المعادله هذه الا ضربنا الطرفين في بي بيان سور انا نفترض بان بي نون نول لان باش نقدر نحطو في المقام. دونك بلاتي ا سور بي ايكال 0 ايكيفالون. انا كنعرف بان الا عندي معادله وضربت الطرفين في نفس العدد ما كتبدلش. يلا عطيني شحال بيبقى عندنا في الطرف الثاني. كتساوي 0. هذه بتمشي عندنا بي مع بي بتبقى وهنايا في الطرف الثاني ضربتيه في بي بحال ما درتي والو. راه زيرو في اي عدد راه هي زيرو. دونك شنو كنستنتج؟ اننا الكسر. انا عرفتي اش كنقولوا شوفي باش كنعقلوا عليها حنا. عرفتي شنو هي القسمه؟ تتقولي مثلا الا شديت ثلاثه لي شوز وقسمتهم على جوج الناس شحال غيجي في الحق ديال كل واحد؟ غيجي 1.5. اييه متفقين؟ شوفي اييه شحال خصك تقسمي على واحد العدد ديال الناس باش ما تعطيهم حتى شي حاجه، باش ما يجيهم حتى شي حاجه في الحق ديالهم. اشنو هي لا كونتيتي ولا المقدار المال اللي غنقسم على واحد لو نومبر مثلا واحد على العدد؟ والو. لا ماشي ما نقسموا على والو، ما نعطيو والو، ما نقسموا والو، ما غادي يكون والو. يعني دونك نضربو في جوج. يعني داك العدد اللي عندك اللي غادي تقسمي عليه هو راه اصلا نول. دونك داكشي علاش كل واحد غيجيه في الحق ديالو غيجيه لو نول، ما غيكون عندهم حتى واحد حتى حاجه. ياك فهمتي؟ دونك عقلي على صافي دابا فهمت. الله يرضي عليكم. داكشي علاش حنايا دونك دزنا فقط البسط هو اللي خليناه كيساوي زيرو. صافي بنتي. مسيو عافاك اون اوتر كيسيون سمح لي. بيان سور. لا بالعكس مرحبا. وي
بالنسبه لا كاتريام اللي قبل منها اييه montrer que I est un centre de symétrie ديال CF نعم حلينا ديك المعادله ديال F ديال موان ديال 2A moins X كتساوي اييه لينا 2B moins F de X تري بيان وقلنا بلاتي علاش نعم فهمتي علاش في 2B جاتنا في 8 مسيو وحنا راه لقينا في B 3 لا لقينا اي موان 4 ماشي 3 4 اه 4 سمح لي اذا انا اللي غلطه لا لا 4 دونك داكشي 2 فوا 4 هي بي ولكن انا قلت لكم شوفوا اوليو باش تستعملوا هذه استعملوا هذه اللي سامبل خذوا 2 اف دو 2 ا موان اكس زيدوا عليها اف دو بلس اكس F de X وتلقاو 2 بي باش تجيكم سهله لان الا جمعتي هذه فيها بحال قلتي فيها شومان واحد غتجمع هذه وغتوصلوا لواحد العدد هذه باش تبينوها خصكم تحسبوا هذه دون باغ وهذه دون اوتر باغ فيها الخدمه طويله صافي هذه سهل هذه الثانيه راه ايكيفالونت وسهله راه بحال راه هي هاد موان اف دو اكس جبناها للطرف الاول ولاكس دو سيميتري اف دو 2 ا موان اكس اش كتساوي كتساوي اف دو اكس هذا اكس دو سيميتري عقلتوا عليها ياك راكم تنساوها اه داكور ميرسي مسيو سمح لي يلا ما بالعكس مرحبا علاش واخا ولا غادي نجري عليك علاش سمح لي ما درتي والو ميرسي شكرا دعاء وي دعاء حمامي دعاء وندوز الفدوه حتى هي وي دعاء وي نسولك انت ديك لا طونجونت اللي نعم 6.68 83 6.83 نعم علاش درناها فيغ دومي طونجونت فيرتيكال هي ما واش كايناش هي دومي لا ما عندناش دومي طونجونت فيرتيكال بلاتي فين في 6.83 اوريزونتال هذه اوريزونتال ماشي فيرتيكال عرفتي علاش اوريزونتال لان اف بريم باردون لان اف بريم سانول فيها ايكال زيرو فيها الو دعاء وي سمعك استاذ وي كتسمعيني بلاتي نرجع لو طابلو ها انت شتيها اف بريم هي سانول في ديك 6.83 اللي قلتي لي في موان 2.4 هي سانول اذا طونجونت اوريزونتال عرفتي فوقاش كيكون عندنا فيرتيكال دومي طونجونت فيرتيكال فوقاش ملي لا كيكون كان عندنا بليس تخرجنا تساوي بليس ولا ما لا فيني فين تما فين في الليمي في الديريفابيليتي الديريفابيليتي اي تري بيان ملي كيقول لك السؤال ايتوديي لا ديريفابيليتي في واحد لو بوين في ديدوير كو هذاك انتربريتي كتلقى هنا لانفيني ولا دونك ني با ديريفابل دونك هذه هي اللي كتعطينا دومي طونجونت سوا فيغ لو هو سوا فيغ لو با وغالبا كيكون عندنا هنايا ا بلس ولا ا موان ديما في لا دومي طونجونت كتكون سوا ا دغوات سوا ا غوش كنخدموا صافي وي ميرسي ماتر جو بري بلاتي نزيدكم على الفائده اخرى عرفتي فوقاش كنلقاو لي طونجونت فيرتيكال باش تعقلي مزيان كنلقاو لي طونجونت فيرتيكال ملي كيكون لو دومين شوفي ملي كيكون لو دومين سو لا فورم سويفونت كيبدا من واحد لو بوين ما معرفش في واحد لو بوين ولا كينتهي فيه بحال مثلا موان 1 بلس لانفيني ولا ا بلس لانفيني ولا موان لانفيني ا هكا تيكون لو دومين دونك حنا ملي كنبداو لا كورب غادي نبداوها من هاد لو بوين ياك وي غادي باردون هنا غادي تكون ديفيني غتبدا من ا اذا ديك البدايه من داك لو بوين اللي هو ا باردون هذاك لو بوين دابا السؤال واش غتبدا هاك واش غتبدا هاك داكور دونك هنا يعني غالب الاحيان كيكون عندنا اون دومي طونجونت فيرتيكال هي اللي كتوريك كيفاش غادي تبداي بحال الغاسين دو اكس دونك نعم لي طونجونت فيرتيكال كيكونوا الا بينا نديروا لو كومونسمون كيفاش اون كورب بينا نبداوها من واحد